Hey, wake up. Hey, wake up. Circuit board revoked. Circuit group assigned. You were moved. هيا الوليات توا كنت هاي نبداو نحي الأغنية ال stream ونحي تاع الماتش. stream باش يبدا. Can you just keep it to one house? You only need one house. And if you only got two kids, can you just keep it to two rooms? I mean, why have 52 rooms and you know there's somebody with no room? It just don't make sense. عيشة معاصي جاية ما فيها، كان الإثم مقيد كل يوم، كان القحابة ما تساقيها، وكان لما بنتعشق الروم، بلاد الذل تكبر خليها، ورد بالك تركح وتروم، حنا وهام وشي ما فيها، يحبوك هاي تعبت في بوم، ما تعمل كيف ابوك وتلوم، دي مفسدة بلاد سلعة مكسدة، بلاد عيون ما تنام فيها لو شي، ناس مترصدة خوانة، رجالهم تشري لوبانة، نسوى فيهم تشيشع، يا شعب الحين يا الماما، في بالكم الرجلة جهامة تترانو، حلبس عادة قدامة، أوس هات المدعم نوزانو، تراه يطير في الركح حمامة، كانت بتركب الجام وهما جسادة تكبس الترامة، وانتي شارع ليلة ما تناموا، وانتي حصلة. You were moved. بلحية بلا شحشمة وإسلامك يسنتو، تقرا القرآن بغنتو، فعلك وحده يشفع لك، أصحى تقول لي هاكم كنتو في جيلك، صدق وين ما تقدر، صوم وصلي قوم في ليك، وشق الفطر لبنة وتمر، اني ماشي شي ما مخليلك، كان محبة ناس وقدر، انت تذكر وتعرفي بيدك، دينك عليه تقبض الجمر، اسمع ما يبكي موش ما صر، ما يطوعوا خلف الكتاب ما يشرعوا، حتى لو كيف يبركوا كي يحجموا كي يقرعوا، تكتب في جديد نباصو، كان حكموك نديرو بيك ورا الشمس، تساوي شمسك انت جنبو، سو فوك تويتر فوك فيسبوك، فوك يوتيوب وجاب، فوك البلاد كيف فيها يغلطوك، نسوك يوم الحساب، بين باطل وحق ما يخيروك، ايمانك طبعا غلاب، انت السيد مذيب ما يصيروك، والرزق ربك نواب، بري عيش خالد شباب، لا شيبة راسك انسى العريبة، مصحفك سجادة ودارك دب وسط الطيبة، زنارك تيم لذان في دارك، كثر من الطاعات. كان فعل الخير تلقاه في صغارك. العلم علي ما نوصي، القراية زينة العقول، وين ان شاء الله باذنه ما نخليك تجيب عادي مقبول. ما تجيني كان متميز اللون، اخلاق ماهوش شهادة، جاي زمان اخولك مريون نجيب لك مقرون من معمل حداده. تنوض عالديوث عالفاشي، زيد مرتشي زيد راشي، زيد قوم ردك كفر صير لهم كولي بالي كواشي. انتي عافر وماشي من الدنيا شي ما تهز، ممكن اليوم تحبو تداشي يا ما مكتوب لك تهز. That's what's up, AWS. Sound muted. Live, welcome guys again. The second match is round one. Team Oxidis counter G4E. غادي نشوف هذه normalement pistol round، knife round تلعبت كما تعرفوا. جو تي في شيل تي في في delay، ما خلطش على ال knife round. هذه هي توا knife round، صوت واضح كما قاعدين نشوفوا توا ال push على ال banana في ال bomb site B. First kill عند شلينكس، هذا دان يقتل سبلاش، take سبلاش last كيرن revenge لل team نتاعو يقتل شلينكس. كما قاعدين نلاحظوا normalement team ال G4E يلعب نفسين last، ما نعرفوش علاش توا يجيب first kill. Game pending، استنوا لحظة شنو فما. استناو نشوفوا شنو ما قاعد نشوفوا game pending، ما نعرفوش فما. Server has been paused، في بالي حسب ما وصلتني المعلومة. استناو ال last نتاعهم. قاعدين نشوفوا في ال admins، قاعدين في ال channels تاع ال team، نشوفوا les problèmes شنيا فما. Now game paused، انا مش نكونوا واضحين، فما pause في ال game. حطوكم مع موزيكا حتى لين ترجع ال game. فلوس الريسك jamais assez، في تونس كل مخلي ترسي وما تنجحوا بكرسي. موقعنا اخوكم خارج من الحق وحاربوا في دولة مستبدة، عدو ياك تنيق ما توليك فيا منيق واك والعصبة كانت كده حبيبي بعينيا نودع سوديها وقضي بالشدة. الدولة بريناك الخير تلقي أمك لايف وما شارع وملكي، حومنا واقفة تفارع نحن ملوك الشوارع ديما مضيقين هالصعب تلكي ولكي حومة ما كرز الجال غلاستو سامباتيك صبور الدنيا تفلقات الهب منيك حقيقة مش هنبالغ ناس ما عارفة تعرفها برشا غرز القالفة رجال وما هزينا قفة معلمي. كما تشوفوا ال game رجعت، game in pause. كما وصلتنا المعلومة استناو ال last نتاعهم حتى ينزلوني بال game. ما قاعدين نشوفوا push mid، نشوفوا control على ال bomb site، خاصة bomb site A، واللعبة هي ماشية ال bomb site A. توا gun fight، nice headshot مع last curve. Spike get his first kill in the game. حسب وصلتني المعلومة نلعبوا 4 players. ال round هذه باش تكون لصالح الاوكسيديز. دان حاب يجيب ال kill الثانية، لكن ديفن يقتل فافوريت قبل ما يجي يجيب ال kill نتاعو. حتى الان both teams. Nice headshot من عند زيكو. سامحوني اسمه زيوكس. نشوفوا قاعدين يوركيو باش يدخلوا bomb site B. شوفوا ال enemy team او فما شكون في ال bomb site B. زعما تكون هذه ال ninja defuse، زعما تصير زعما لا، تو نشوفوا. قاعدين نشوفوا ال team قاعدين يويتيو اذا فما بوغ AFK عندهم. هذا سبايكر قاعد يكوفري في ال bomb site B، bomb site A فرد مرة فمش شكون يتعدى من ال CT. وهذه ال push B ما كناش حاضرين عليه، لكن سبلاش ما كانش باش يعمل ال ninja defuse. هذا شيء خاطر spotted by زيكوس and he got him killed. عبد الضعيف. Get sexy girl, get sexy. Get sexy girl, get sexy. Get sexy girl, get sexy. Yeah. كما قاعدين نشوفوا هذه triple restart game توا live game. GG for both teams. شوفوا التيمات هذا شنو يعملوا اللي هما لوكسيديز versus الجي 4 اي. شوفوا تو بديت ال game live. ما نشوفوا first kill من عند فافوريت، second kill من عند فافوريت مع headshot. هذا فافوريت. نشوف ال control من عند تي first control the bomb site. هذه شلينكس يجيب ال first kill لصالح ال team تاعو. هذه ال second kill مع عند سبلاش. Nice kill من عند لينكس. Then revenge على ال teammate نتاعو، يقتل ال enemy. فينيكس 1 on 1 situation، شوفوا شنو يمشي يعملوا. اندرا تكون لصالح لصالح، لكن شلينكس يجيب ال kill نتاعو، لكن هذه ما يخلطش على ال defuse صالح الاوكسيدايز. نشوفوا ما بالنسبة لل CT side ما عملوش ال eco round، هذه باش تكون من team الجي. هذا ال eco round لازم يكون كما سموك. صبيت sense جديدة، ما نعرفش معناها. كما نشوفوا اللعبة team banana، فلاش، اللعبة باش تقلب mid، عملوا fake B، لكن دن يهبط يجربوا اللغة. سبايك وان يحاول يخلط عليه، لكن باش يمشي T base. سبايك وان كاين وحس اللي فما شكون غاديك، لكن ايس غادي ياكل headshot مع سبلاش. Nice headshot. شوفوا توا ال push bomb site A، bomb site A clear، لكن bomb site A camping. C4، هذا هو سبايكر اللي ضرب ال USP. Nice headshot، nice deagle من عند جي اي. نشوفوا ال retake، جي اي second kill، third kill، amazing shot by Dan. هذا شلينكس يقتل دان وتكون ال defuse صلاح سبايكر. ال round هذه ال second round تكون لصالح جي 4 اي. ما كانش غباء ال eco round اللي هما ما عملوش eco round، كانت force by جي جي. بعدين نشوف شي يلعبوا maison، لكن سبلاش غاديكا. خرجوا ال boost باش يعملوها، لكن فافوري سبايكر يضرب فافوريت يقتلو. شوفوا هذه ال جي اي مش جربوه، يلقاهم يستناو فيه. توا قعدت 2 versus 3. فينيكس يولكي بال deagle. شوف ديفن استنى في ال bomb site A. شوفوا سبلاش قاعد في ال maison. شوفوا سبايك 1 باش يطلع على. Nice فينيكس مع ال headshot، try to pick the second kill، try to get the bomb headshot. توا اللعبة لعبة أعصاب. نشوف عملوا push banana، شوف مش شكون مستنى في ال banana، ما فما حتى حد. Banana clear، bomb site B clear، وتوا كونتروليو terrorist على ال bomb site B. كون ال C4 planted. هذا ديفاني وول كيب باش يمشي ديفيوزي، يحاول يمشي ديفيوزي، لكن فما deux enemies، فما واحد على اليمين واحد قدامه يستناو فيه. زعما ديفاني يجيب ال round هذه. كما تشوفوا سبلاش جاي من ال banana، قاعد يتشيكي في ال corners. Ouch ouch، that hurts. Second kill مع سبايك 1. GG سبايك 1. كانت ال retake فاشلة من عند جي 4 وال round هذه تمشي للاوكسيدايز. اللعبة mid، مازالوا قرروا باش يمشيو banana ولا لا. في بالهمش اللي فما ديفن في ال banana يستنى فيهم. ويتي باش يجيب ال kill نتاعو، ان شاء الله تكون عملت damage لل enemy. جاتهم ال info اللي اللعبة B، لان ممكن تكون fake B. C4، nice headshot مع جي اي، nice. Oh my God، سبايك 1 يقتل قبل ما يجيبه. جي اي trying to clear the second kill، لكن فافوريت يقتل جي اي. Nice second kill عند فافوريت. تعرض damage كبير برشا، 17 HP. push على ال bomb، سبلاش يجيب ال kill، حاب يجيب السيكات لكن زونيكس يقتلو. Nice headshot. نشوفو ديفن مازال مكامبي في ال bomb site B، مادام مستغرب علاش، خاطر C4 normalement c'est detected اللي هي في ال bomb site B، normalement ال bomb site A، normalement في ساعة تجي ال info باش يمشي ال bomb site A، لكن ما وصل لهنا كان ما يلقى شكون يستنى فيه اللي هو زينكس في ال bomb site A، فافوريت استنى فيه من الباركون. ديفن يخرج nice kill، لكن ما في بالوش اللي على يمينه ال sound ما جاوش. فهمت كيف ال sound اللي هو جي على يمينه يفهم، لكن يموتوا من السيكات. وال round هذه تمشي third round لصالح الاوكسيديز، و round واحدة لصالح جي فور. كالعادة فما push bomb flashbang، لكن فابري يعرف فما شكون غاديك من ال bang، يسمع الصوت نتاع الشيء. Nice headshot مع فافوريت trying to peek second third kill. This is the third kill. Oh my God، ديفن يحرم عليه third kill وياخذ نتاعو، لكن دين يقتل ديفن. وهذه ال bomb site A، ال bomb site B سامحوني محلولة قدام ال team نتاع الاوكسيدايز. هذه nice headshot مع سبايك. Get killed by Spike one with slow motion. Nice one. كالعادة مثل ما nice AWP. شوفوا اول AWP يطلع في الماتش هذا اللي هو الابر بتاع ال team. سبايك get headshot. زينيبس سيكا 25 double kill from favorite. توا 1 on 3 situation. شوف فافوريت شنو قادر يعمل، زعما يعمل ace ولا لا. Second flash يدخل فافوريت بخباثه sneaky peeky، مازال ما في بالوش اللي يمشي على اليسار. Nice headshot مع فافوريت second one، لكن سبلاش يقتلو من ال banana. ما كانش في بالي اللي فما شكون يجيب banana، سبلاش كان يولكي map كاملة حتى نوصل ال banana وتخلق قتل فافوريت وحرم عليه، لكن فافوريت قام بلعبه باهيه برشا من ال round هذي. ماناش حد الان نشوفوا في strat معينة تبع الاوكسيديز اليوم قاعدين يمشيو ديما team واحد، بينما كما قاعدين نشوفوا Shinax get killed by favorite when the AWP get killed by the AK-47. That was amazing shot. يكون اهتمام به برشا خاطر هو بين اللي هو professional player، يعرف ايش قاعد يعمل. He's the man in charge in this scene. هذه ال flashbang smokes. هذا هو ال strat الصحيح، هذه اللعبة الصحيحة. Second kill من عند ديفن. نشوفوا لا سكيرن والدين مانيش قاعدين نشوف فيهم يعملوا دور كبير في ال map هذه. سبايكر يجيب ال kill يقتل لا سكيرن. خلي ال terrorist في حالة حرجة. Comeback is real ولا لا؟ شوفوا ال push mid، ديما push mid، سيكات بوشي الاول، يمكن تكون غلطة يمكن تكون لا. شوف شكون اللي عنده السيكات، فافوريت اللي عنده السيكات. انا نعرفوا واش قاعد يعمل، زعما تكون في حركة باهية من عنده ولا لا. ويتي لكن سبايكر يجيب، سبايكر يحاول يجيب second kill، يسمع ال sound غاديك يحاول يبيكي ولكن دان يقتلو. GG من دان. غادي نشوفو ديفن سبلاش ويتي في ال bomb site، camping the bomb site. Nice position مع سبلاش يقتل فيها دان. ديفن يجيب ال kill نتاعو يقتل لاسكرن، لكن ما في بالوش اللي صاحبه مات مع عند فافوريت، بالك خايب هذاك هو اللي قتله، بينما فافوريت مازال حي. غنشوفوا 1 on 2 situation، ديما فافوريت قاعد last، لكن شلينكس live in this game. شلينكس هو ال best of player in the team حتى الان وبال AWP. شوف فافوريت محصور في ال back end، trying to go into the bomb site A. Sneaky peeky، زعما يجي من بلانتي ولا لا؟ يعرف اللي فما شكون غادي، عنده احساس اللي فما شكون غادي ويعرف فما شكون غادي. هذه الصفر planted، 1 on 1 situation، the retake to the CT side. زعما شلينكس يجيب جي 4 اي يجيب لهم ال round نتاعهم ولا لا؟ تو نشوفوا، لازم نشوفوا positions باهيين برشا، سموك لكن تكون بلاصتها باهية برشا. هذا ال flashbang هذه توا AWP، او لكنها كانت غلطة ال AWP. زعما يجيبوا حاولت ال knife لكنه ما يخلصش على ال round، يجيب headshot. It was troll from favorite، لكن ال round هذه تمشي صالح ال terrorist. Again to the game. Spiker getting killed يقتل دان. هذه ال push على ال banana. Nice headshot مع سبايك 1، لا ما كانتش headshot. Sneaky peeky اللي في ال bomb site. Nice fight يعملوا damage لكن get killed. هذه bomb site planted، 2 versus 2. Sorry, 2 versus 2. Yes, مانيش غلط. Last Kern, Spiker, Spike, game, يجيب فافوريت. 2 on 1 situation، يعرف يرفل. Nice spray, try to defusing. زعما يجيبها ولا لا؟ زعما عنده defuse ولا لا؟ كما قاعدين نشوفوا عنده defuse، يجيب ال round هذايا صالح ال team نتاعو. Nice work from Spiker. شوفوا full arm، زعما هذه eco round، eco round من عند ال terrorist، لكن ال team اللي counter هم تكونهم full arm full weapons. شوفوا ال positions بتاع ال team، شوف فما هنا USP versus Desert Eagle. Let's see who wins. لكن دون يقتل صحيح كانت غلطة منه كبيرة برشا، لكن نشوف فافوريت بال Deagle. Nice second kill من عند شلينكس بال AWP. بعدين نشوف ال upper بتاع ال team، third kill من عند ال AWP. زعما يجيب third kill ولا لا؟ هذه ال third kill، نشوف يجيبيها ال four kill ولا لا. هذه هي ال four kill، GG. شوفوا برشا عباد قاعدين يمدحوا في اللعب نتاع فينيكس. فينيكس ابرز لاعبين قاعد يدوروا. ال flashbangs ديما نركزوا على ال player اللي الاكثريه يجيب round، لكن هذه team kill من team kill، ما كانتش kill، كانت damage صغيره برشا، لكن ال damage هذيك كانت 37 HP. شوفوا اللعبه on banana bomb site، they get controlled by the terrorists. See the C4 planted، لكن قبل ما ي plant ال C4 اصلا هو plant يه في بلاصه غلطه وخذا damage من ال CT side. يعني نشوفوا سبايكر قاعد يحاول باش ي peek ي شكون من هنا، يعرف اللي فما شكون غادي. نشوف ال sound، لكن سبايكر يخرج وما يخرجش على يساره. كانت teamwork، this is the teamwork. Bomb side trying to pick، get killed by Spiker. This is the defuse. هذا ال teamwork خاطر خرجوا مع بعضهم فرد وقت و cover يو بعضهم. سبايكر كان محلول من شيرة ال banana، لكن صاحبه cover يه، معناها ما نتصوروش واحد يجي بس من ال bomb side يقتلو، معناها كانت cover، full cover. هذا هو ال teamwork اللي قاعدين نشوفوا فيه. ماتش سخون 5-6 لصالح ال CTs اللي هما G4. قاعدين نشوفوا يقول له لا ما تمشيش لا. جي اي خلاص، second kill from جي. خلطنا على ال headshot، حلوه برشا، لكن اللي ياخذ كلاشينكوف stairs. اوه، لكن جينيكس حرم عليه فرحة الكلاشينكوف. هيك هي اللعبة، لكن احنا نعرف منين peek يه بالضبط. Peek يه من ال banana. فينيكس لكن فينيكس كالعادة هذا ال second kill، nice work. Last وين سبايك 1، nice headshot مع سبايك 1. زعما يجم يحرم عليهم ال retake ولا لا؟ هذه positions يعرف اللي فما شكون غادي، لكن ما يعرفش اللي فما شكون ممكن يكون وراه. هذه flashbang، second flash، defusing، زعما fake ولا لكن فلاش يجي من وراه. GG. Teamwork ما كانتش fake، كانت بالرسمي defuse. هذه conversation، شوف ال team spectators قاعدين يحكيو، واش قاعدين ال active نتاعهم. كما قاعد نشوف شلينكس كالعاده بال AWP، او لكن يضيع عليه خمس. Nice double kill مع عند سبايكر، لكنه موت على يد فافوريت. شوف فافوريت خاطر هو last kill. هذا C4 planted in the bomb site، bomb site A. Last kill قاعد ي cover ي في بلاصه غلطه برشا، انما حتى حد ما ي cover ي من غادي، يمكن يكون باهي، لكن يجي ال sound، يجي يعرف ال sound من غادي، فما شكون على يساره. Defuse، هذه sneaky peeky، لكن يكون camping. فافوريت يقتل ال defuser، nice work. على ال middle، شوفوا ال boost، كيما ال headshot جي slow motion، لكن ما ريناهاش. حاولوا ال maximum نسبكتيو les players، خاطر مش كيما ال الجو تي في مش كيما الهاشيل تي في. جو تي في اللي هو version جديدة نتاع get killed by Spike One. هيك هو corners الكل لازم تشيك. كيما قلت لكم ماهوش كيما الجو تي في نتاع سي اس جو. تيجي نتاع ال players اللي تلقاه contre enemy، فما active بحذاه طول spectate. هذا splasher، هذا splash spiker، زوز قاعدين في ال CT side، قاعدين يحاولوا يجيبوا kills نتاعهم. لا سامحوني، splasher الجيم ال banana. GG، nice grenade بيكن فافوريت. GG، nice round فافوريت كالعادة. كده قاعدين نشوف ال scoreboard 7-7، match nul لحد الآن. nice headshot مع فافوريت. هذا يخليه يوخر. nice headshot مع سبايك وان. سبايك وان توا 4 versus 2، both of CTs. nice hit AWP، كان يموت على يد سبايك وان. قاعد ال last اللي هو سبلاش، 1 and 5 situation. هذه ال retake تكون فاشلة، ما كانتش قريبة حتى لل retake. بالنسبة لكم نعرف ايش معناها retake. retake معناها هي محاولة، معناها وقت ال CT يحاولوا باش يديفيوزيو ال bombe، يبداو محاصرين ال bombe، لكن ال bombe تبدا planted، site planted، يحاولوا باش يديفيوزيو، هيك اسمها retake. وكيف كيف تسمى retake بالنسبة لل terrorist، تسمى retake وقت هما يبلانتيو السيكات ويحاولوا يكفروا يعملوا لها cover باش ما يديفيوزيوهاش وما يعملوش ال advantage عليهم. هذا اسمه ال retake. معلومة جديدة يمكن البعض، يمكن البعض يعرفها. كما نشوفوا second half، second half started. Second half started. See, Oxidize versus G4E. Let the best win. هذا ال push شد راهو هرب. هذه هي وقت الجواري يقعد يجامبي يحب يهرب، لكن زينكس هرب وخذا position باهية. زعما ينجم يجيب ال kill تاعو ولا لا؟ يحاول يجيب ال kill، لكن سبلاش بال slow motion يقتلو. GG، nice nice second headshot مع دين. هذه 1 on 1 situation، شوفوا بينه وبين down 5، حاول يجي لكن يحاول الاخر يخطف knife، لكن تكون فاشلة. دين يخطف يقتلو خاطر بالطبيعة يخاف على روحه لا يموت. استغربت برشا من ال round هذايا، خاطر normalement سبايك وان كان في باله اللي فما شكون على اليمين déjà راه اللي هو مشى على اليمين، لكن كي مشى ما نعرفش علاش ما غزرش على اليمين، في الاخر قتلو. وصاحبه في باله اللي فما شكون على اليمين، لكن قاعد يخير انه يستنى الاخر باش يظهر، معناها يستعمل صاحبه كطعم على انه يمشي يعطي فور صاحبه. على كما قاعد نشوفوا ال C 2، هذه ال push في ال C 2، the second middle. هذه nice مع سبايكر، هذا فافوريت اللي وراهم، حاول يعمل سبري لكن سبري يكون فاشل، الوقت ما كانش باهي برشا. خلينا نشوفوا سبايكر يقتل فافوريت، يحرم عليه سبري نتاعو. فلاش سي ديفن بالقليل، شوفوا او ال alarm اللي طيحوا فافوريت خذاه جي اي وعرف كيفاش يستعمل، جاب بيه double headshot. GG، لكن يخير باش انه ياخذ AK ال round هذيا. قاعدين نشوفوا split game، فما واحد بركة، فما زوز في ال bomb في ال middle، زوز في ال maison، واحد بركة بوشة في ال banana. هذا push banana، هذا deux campers detected، deux campers ويجيبهم ال double kill. nice مع شلينكس، kill him behind، لكن صاحبه يفجعوا. لكن عجبتني من شلينكس واحد المال flashbang، teammate flash ل third kill مع شلينكس. GG شلينكس، the best of the team، triple kills، quad kills. هيك هي كيفاش اللعبة. يعوض غياب ال teammate نتاعو، لكن هذا مش باش يدوم برشا، خاطر في ال semi-final وال quarter final اذا كان team من التيمات هذوم وصلوا راهو باش تقوى اللعبة عليه اكثر، باش يخيروا انهم الجوارات الكل يجيبوا ال kills نتاعهم على انهم واحد بركة يهز اللعبة كاملة. سبايك 1 coverage. شوفوا ال push من عند جي اي، هذه push، فما sound على يمينه، ثم sound في ال bomb site، هذا سمعته متاكد منه. واحد على يمينه، هيك هو على يمينه، يقتل زينكس بال headshot. سبلاش يقتل جيم. هذه ال push على ال bomb site، nice. ما تقوليش هذيك headshot من ورا ال wall bang ولا لا؟ هنشوفوه 1 on 1 situation، the bomb site fight on site B. زعما يبلانتي، زعما لا؟ كما نشوف كأنه سلها ومشى من الباس سيتي، لا انسان لكن يقتلو. هيك هي ال walk شنو توصل، قاعد يولكي حتى لين وتر له اعصابه، كي خرج خلاه stressé، ومن بعد خرج له جابو easy easy round لصالح جي 4 اي. سامحوني للاوكسيديز، معرفش ندير لهم اوكسيديز بالفرنسي ولا اوكسيدايز بال anglais، خاطر فما فرق كبير برشا. لكن مهما كانت يقعد ال team واضح اسمه قدامكم، وال team جايبه روحها كما نعرف. first half ف 8-7. Back again. شنو هو يضرب بالضبط، لكن يجيب ال headshot نتاعو. كما تشوفوا قاعدين يبلوكيو في بعضهم، غلطه برشا normalement كل واحد يشد position، لكن بالك stressé لحظه بركه حتى لين يعاودوا reconsidering in the position، يعاودوا يخموا في البلايص نتاعهم. يقعد ال 1 on 3 situation، يحاول يجيب ال first kill سبايكر، لكن يحاول انه يهرب، لكن يلقى سبايكر قدامه يستنى فيه. بنعرف تو 3-2 لصالح الجي 4 اي. كما قلنا لكم السايكا كمل first half، كمل first half، كمل 8-7 لصالح الاوكسيديز. معناها توا كي تجي تحسبوها تلقاوها 10-10. nice headshot لاسكر سبايك 1، لكن headshot جي اي يتهم with AK-47. Amazing shot مع سبلاش. Then camping waiting for them، لكن يديركتيه من غاديكا ويراه من البعيد ويجيبه قبل ما يقتل ال teammate نتاعو. هذا سبايك 1. Spike 1 AWP get killed by Spike 1. نشوفوا ال peek هذايا زعما يجيب كيلات ولا لا. فينيكس Spike 1 was 71 HP. He decided to camp and save his weapon. قد قرر باش يسيف ال weapon نتاعو، يستحقوا في ال round الاخرى، خاطر نشوف ال score اكيد باش يكون البنك نتاعهم ناقص برشا. باش قرروا يعملوا eco round، يلقى عنده اكات سما حاجه باهيه، لكن يعطي لل teammate نتاعو ياخذ هو M4 خاطر عنده فلوس. شوف السي 4 ماشي يميد، هذا فافوريت، nice headshot مع فافوريت. عرفتوا بيعمل حاجه فافوريت خاطر ال teammate الاخر بوشا غلطه، فافوريت كان ال timing بتاعو باهي برشا، خرج لقى kill، easy kill، جاب ال headshot. فما fight في بلاصة اخرى، لحظة نشوفوا وين. ايوا لعبة هذه ديفن، هذه flashbangs، هذه push jump try to kill and open the bomb site. لكن داني يكون مكبر في ال bomb site، جيه info سبلاش من عند صاحبه اللي فما داني في ال bomb site، لكن ما يجمش يجيبو، ما نعرفش علاش قاعد يدور برشا في ال crosshair نتاعو. هذا فافوريت في ساعة يمشي لل bomb site، قعد 1 on 3، 1 on 3 situation بالنسبة لديفن، time صعيب برشا، ولكن داني contrôler على ال bomb site ويجيب triple kill نتاعو. يجي من عند داني، nice work. غادي نشوفوا كلهم شادين ايديهم وكلهم باش يرميو، كل واحد grenade من عنده. اي nice grenade من عند داسكر، هذه ال peek من عند فافوريت، first peek، هذا بيحاول يجيب ال second kill، لكن زينكس ياخذ سبايك 1، ديفن ياخذ زينكس، last. فافوريت يكون على علم اللي فما شكون غاديك، يكون غريبة برشا صارت الفازة، لكن كان عنده علم وما عطاش info صاحبه اللي فما شكون. ما قاعدين نشوفوا فينيكس فافوريت 1 on 1، فافوريت يسمع، فافوريت يسمع واحد يقرر يسمع سموك، يقرر باش يرجع. 2 versus 2، هذا ديفل في push على ال bomb site B، فما شكون مكبر في ال bomb site B، يحاول يجيب اللي عنده ال C4. oh nice من عند دين، دين بره برشا في الماتش في ال second half. first half صحيح لعب ضعيف شويه، لكن في ال second half جاب روحه وكلا ال team نتاعو الكل في بلاصة فافوريت. Contrôle على ال bomb site B، ما يمشي عاود يمشي لل B ولا لا. هذه peek، nice peek من عند فافوريت، طب يلحق على الثاني، لكن الثاني قطع ويلحق ويجيبه من بعيد. What the fuck was that? What the fuck? You see that? هزو هشس من ورا ال box. GG، no comment. ال flashbangs معرفش حتى ال flashbangs ما يبانوش. حاول نشوف السبراي خاطر بدلت كامل. Nice headshot مع لاسكرن. One on three situation. Let's see Linux what he gonna do. Oh my god. شوية troll ان شاء الله ما يقلقكمش. هذا بالرسمي واحد يقعد نهار كامل يخدم، عندي تو 3 ايام ما نعرفش علاش نحكي لكم في اموري. خلينا نكمل لكم اللعبة. شلينكس second kill يجيب دين، GG مع شلينكس. 1 on 3 situation، 1 on 1 توا. شوفوا شلينكس ايش قاعد يعمل، زعما يجيب ال round هذه، وبالرغم انه قاعد يلعب contre زينكس زيوكس، سامحوني what the fuck. جيب يطلب grenade جيبالو بالضبط، كأنه قال شلينكس ما عندك وين تدور، ما يدورش يعني جابوا بال grenade. لكم first half 7 8 8 7 للاوكسيدايز، وتوا 6 4. هذه ال headshot مع جي اي. Nice wallbang مع سبايك 1. ماتش سخون برشا، سبايك 1 يصور، لكن جي يخطف بال headshot. Nice second headshot مع جي، try to pick the third. لكن ال weapons نتاعو يفرغ، ال weapon نتاعو فرغ، ال AK فرغ وما نجمش يجيب ال kill. kill flash turn دوات يجيب كالعادة بال control نتاعو. 7-7، 7-8، و normalement هذه تكون ال last round لصالح الاوكسيدايز. ومازال اذا كان انا هذه معناها توا score 15-11، 15-11. هذه ال last round، حاولوا نحفلوها شوية. شوفوا ال last round سباسية دو، شوفوا ال score قاعد مع ضد مين. Trying what the fuck. Channel switched. او briefing game. حسب ما وصلت المعلومة هذيك كانت ال last round. Shit، الهاشي TV disconnecté بعد ما ديسكونيكتيو ال players الكل، نعرفش problème من عند ال admin، ال timing خاطر هنا فما delay برشا. المهم 16-11 صالح لوكسيديز. GG. توا باش نخليكم معانا، باش نحط لكم موزيكا 1 minute ونعاودوا ال team اللي بعدهم. Sound resumed. Channel switched. Channel. حبوني. بلدي تاني تاني. غربة بيضة حرام مش حجمة برشا الحال، نعيشو trafic every day فلوس حرام، scheme سربة 0.9 جرام، سلاح يخرج هدرة تنقص يا جلطة يا جلطة، risk عيشة مش غرام مش غرام، لعبة تشيش أريانا قلام أريانا قلام، احناش فركز تلقى نام تلقى نام، ديما فما سلعة سم سلعة سم، يقف آية لتفكم تتخدم بنا بنا تتكسم، حب فلوس بشر صوص نحي الهم، لامبورجيني بشر غنى تسسمة، شوف العقل نتحول نقول يصير الدم سال الدم سال الهم عيشة درام رجل درام أحسن يرجع لكلام رابي غرام راب في تونس كل غرام. قطع برشا من حلم بسيط، ما نعمل كان يقول لي راسي فلوس الرزق جامي أسير. غربة ما تقول ما نصحتك رفعتك كيني روحك في بحثك وحدك بليوناتك في زرمك دماغ اللي يرمت في حبس وهاتلك في صحتك من الولادة للحدك وحدك ديما وحدي واقفي لوحدي انا ابوك ومين ابوك ماشي حد بعدي على مادية وشارع خبارة تزاركي مقاعدة بتاعتي كيما بعدي يا طولات ما نفعتي في خماخ وفي زرمك في مرمك في السهرة في رقعتي. قطع برشا من حلم بسيط، ما نعمل كان يقول لي راسي. احارب في دولة مستبده، عدو ياك تنيق ما توريك فيا منيك واكواك، والعصبة كانت كده حبيبي بعينيا نودح سوديها وقضي بالشدة. الدولة بريناك الخير تلقي، اما كلايب وما يشارع وملكي، حومنا واقفة تفارع نحن ملوك الشوارع، ديما مضيقين هل صاحب تلكي ولكي حمامة كرز الجال غلاستو سامباتيك، صبور الدنيا تفلقات الهب النيك، حقيقة مش هنبالغ نسمع عارفة تعرف برشا غرس القالف، رجال وما هزينا قفة مع الميزير ينقطعوا في الشفا. خلع برشا ما نحب نباسي، ما نعمل كان لكل راسي، فلوس الرزق جامي عسي، في طول نسكر ونخلي راسي، وما نرجع حكمي كرسي. حومة نرجع حكمي كرسي. كما قاعدين نشوفوا knife round، رجعنا لكم مع both teams DMX versus SK. It's knife round. Nice shot مع عند شوت فو. هيك كوستا يجيب ال kill نتاعو، لكن frag knife بلانتات C 4 normalement interdit هذه، ما نعرفوش الحكايه شنو هي. زعما تتعاود retry ولا كيفاش؟ ما نعرفش. في deux كان ال round هذه كملت بال C4، يعني تولي interdit باش يتعاود ال knife round، لكن اذا كان كملت قبل سما légal، ما فيها حتى شيء. هذا DMX قاعد بيزو versus two players، شوت كات وكوستا. Try to beat كوستا، nice. و round knife round تكون لصالح ال SK، هما اللي باش يختاروا توا west side، they will play CT or T. يختاروا switch باش يلعبوا CT side، باش يلعبوا CT. ال SK اللي ربحوا ال round knife باش يلعبوا CT. يجي نرجع لكم وقت تبدا ال live. I'm bringing sexy back. Something my. Something my. لكم مع ماتش DMX versus ASK. It's the first round, the pistol round. بعدين نشوفوا زين control map فيها من ال grenade، ال grenade متعرفش مفعولها بتاعه، لكن get killed by Drake. بس يجيو من وراهم يحاول يجيبهم لكن ما نجمش، عمل برشا حس وسمعوه في اخر لحظه. Slow motion، nice ديلبان، nice pick، GG. Peek تو يحاول يجيب لكن ايجل يتحرم عليه. سمارتا سوقات 2 1 vs 2 situation، 1 on 1. Nice shot من عند ايجل ماستر يجيب ال third kill. This is the defuse. Pistol round goes for the CT side. Team ال SK اللي هي اللي ربحت ال pistol round توا، ربحت ال knife round واختارت switch لل CT side. صحيح قعدنا برشا ما رجعنا لكمش خاطر عندهم قعدوا يستناو في ال last نتاعهم اللي عندهم حق في فوز في ال first half. Nice spray من عند ايجل ماستر، هذه ال push على ال bomb site. Nice من عند نيو، كنتروليو على ال bomb site لكن يكون وراه شكون ويجيبوا بال headshot shot كات. Nice trade، nice headshot، jump shot. It wasn't jump but it was weak. زي guys نسيت حط ال bracket، حطيتها ونسيتها. بركة على bracket. ليه؟ خاطر ما عنديش حتى حد ليه بال stream غادي، و normalement واحد يتلاقى بال stream يعطيني l'info في ال stream، وواحد يتلاقى in game يعطيني l'info. نحاول le maximum نعمل مجهودي باش نجيب لكم معناها qualité، bon كنت qualité كثير، لكن تعرف ال team بتاع تونس هذا الحال العباد الكل. هذا نيو، nice headshot مع سمارت اس. جاس got headshot، bon خديته بالعين تنجم تقول. هذا كوستا عمل كوستا ويموت كيف كيف برا نقول. هذا شوت كات يسمع اللي فما شكون في ال bomb site، لكن سمع فما شكون في ال bomb site لكن كان صاحبه. Nice spray من عند ايجل ماستر، كنت expected. ال third round صالح ال SK. يا حسرة على ال SK، يا حسرة. ما يجم يكون عندهم اسم اخر، ما عنديش معناها الاسم نتاعهم الصحيح، اما juste تفكرت السكاوبر. Nice boost، let's see that boost، he's on the top. كما في ال rules مقيدين اللي هي ال boost ماهيش interdit، interdit هي interdit هي ال C4 plant. نشوفوا كنتروليو على C 1 middle، شوفوا وينهم الجماعة. بانزو يخرج يموت على يد شوت كات على دريك. سمارت اس بيك الايجل ماستر اللي هو حاول يقتل دريك، لكن سمارت زعما يجيه ما غاديكا. هذا حسب l'info، حسب ال teammate نتاعو اللي مات اللي فما شكون غاديكا. Nice من عند سمارت GG. Can he do it? He be smart like his ass. That was a joke, guys. Oh my god, I fucked up. Hold and chill. This is the game. Smartass بيتي هز C4 كان باش يهبط راه باش يسمعوا، ما هبطش. لكن يكيك السيكات very slow motion من عند شوت كات محلبة، خاطر ال sound يكون حسب ما نشوفوا اللي شوت كات قاعد يعمل في لعبة متاع professional. سمع اللي هو بيكا السيكات خرج طول ورفل يا معناها بيه ما فيها حتى شك. طبعا على السيدو كلير نايس هاتف مع الدنيا بس ماداس ريفنج البانزو. هذا نوسوير شنو قادر يعمل، يكوفري صاحبه اللي ماشي بالسيكات. oh my God، يخرج على غفله ويبدو. توا قعد سمارت اس سي بي كي راهو عنده السيكات، ما يعرفوا اللي هو باش يمشي للبنانا هيك واش يقرر، لكن يقتلوا ديلبان بال AWP. ما فهمتش ديلبان قاعد يستنى فيه غاديكا. بانج بيك تو يموت على shot for يقتل دريك trying to get his shot. لكن ايجل ماستر يقتل دريك. كما قاعدين نشوفوا ايجل ماستر هو اللي قاعد يكاليف ال team نتاعو توا، يهز فيهم للربح 5-0 صالح الاس كي. هذا ديل باور AWP هو باش يولي ال AWPer نتاع ال team. ويتي فماش يكون غاديكا يخرج. غنشوف اللعبه وين او C 2 bon 4 في C 2، واحد مازال في ال base ويتي، لكن نوسوير يخرج شوت كات ايوا في sound ديل بان، لكن ايجل ماستر يكون مستنيهم غاديكا، حرم عليهم نيو يجيهم من البنانا، يجيب ال kill يخرج سمارتاس نيو يبوش عليهم. Nice shot من عند ايجل ماستر. هذه ال grenade كوستا ديل بان كالعادة بال AWP. سمع ال sound فما شكون طاح oui معليش، خلينا نشوفوا بلاصتهم وين. رجعوا بنانا، ال bomb site B محلولة، كونتروليو على ال bomb site B، بينما ديلبان يحاول يخلط فيس على ال bomb site B. عنده ال AWP يجي بيكي من بعيد، زعما يخلط ويحرم عليه ال plant. Wait, hold, can he do it؟ اللعبة جاية بنانا، نيو من البنانا بعد ال last اللي هو رازو. Oh, trying to knife him, but he didn't. الواند هذه تمشي لصالح الاس كي، يجي 6-0 لحد الان. فكرت فيكم خاطر قاعد يكون يمكن فيكم حاجات ماهيش واضحة ولا حاجة. شوف ال push B ال bomb site B نيو first kill لكن بانزو يقتلو. شوفوا ايجل ماستر وراهم جي يجيب second kill، يجيب third kill لل USP، لكن صاحبي بوشي يقعد نص يقتل الشوت كات. GG هذه 7 round تمشي لصالح الاس كي. Bon حسب ما قاعدين نشوفوا اللعبه نتاع ال terrorist ماهيش خايبه، لكن ال teamwork نتاعهم خايب، ماهمش قاعدين يعملوا في strat معينه يمشيو مع بعضهم. كما نشوفوا ال boost مره اخرى زعما تنجح ولا لا. يستناو في صاحبهم يجي بحذاهم، يجي بحذاهم. شوفوا قاعدين نشوفوا في حاجة غريبة برشا. بيك 2 او نيو اللي شفته ماشي في البنانه، جاي من وراه ما شلقوش بيه، لكن بيك 2 يقتلوا. shoot for دينو. 1 versus 2، كوستا versus دريك وبيك 2. هنشوفوا ال tactical flash ال bomb site B، لكن ما في بالهمش اللي كوستا جاي من ال middle والكي. هذه C4 planted، هذا قاعد يكوفري يجيب كوستا ال kill هذيك، لكن ما في بالوش اللي فما شكون على يمينه. زعما يتذكى ويغزر على يمينه، لا ما تذكاش ويقتل دريك. nice headshot من عند دريك. سبعة واحد لصالح اس كي. Nice headshot بال AWP. Drake picking the second kill. GG Drake to the third. And just the third. Push على ال bomb، على ال bomb push banana. بي 2 يقتل، لكن نيو يكون camping في ال bomb site. Nice بازو. يعطي l'info صاحبه اللي bomb site جي البلانتي، وعندهم info اللي فما شوت كات في البنانا، شوت كات يبوشي، حاول يخليهم شي بلانتي وال C4. لكن بازو يقتلوا. مين بازو قتلوا؟ ايوا ما غادي. GG بازو. نشوفوا split upper، واحد في ال mid، واحد في ال B، واحد في ال A، واحد في ال CT، زوز في ال B، بريك في stairs. لعبة مش كورة side A. شوفوا هذه ال first kill باش تكون يا بازو يا كونترو. nice grenade كلوستا ما ريناهاش خاطر لينا بازو. توا بازو يقتل ال enemy اللي على عيونه، لكن grenade tactical flash smoke ما كل شيء، ما خلى شيء عند البركله. شوف فما شكون يستنى فيهم غاديكا، فما شكون اللي هو شوت فور. شوت فور يويتي ويهولدي. شوف فما شكون يجي اللعبة تتقلب تولي engage in the middle، يرجعوا الباسيرو وبعد يقلبوا mid. بنانا nice AWP من عند دريك. شورت سمارتاس ياخذ ديلبان في CT. شكون فما في ال B؟ فما bon هي ال bomb site B clear، لكن نيو يحاول يخلط. اهو نيو بالفلاس، لكن دريك يقتل بال AWP. ذكية برشا من عند دريك الفازة. سمارتاس ياخذ شوت فور، هذا ديلبان حاول يبايسي، لكن دريك ياخذ بال Desert Eagle. Nice work. هذه comeback is real from the terrorist side. DMX يعني في ال comeback نتاعهم. Nice work. ماشي tactical straight. Get trolled by the box. Shotcut يقتل kill، حاول يهز AK47، عاد يرجع لل bomb site، يرجع باش يحاول ي clear ال bomb site، بخليهمش يدخلوا ياخذوا ال advantage عليهم في ال bomb site. Nice spray من عند ايجل ماستر، كان يموت على يد no swear no swear. يقع دريك 1 on 2 situation. وينو دريك؟ دريك قريب لا يموت. فما واحد على يمينه فوق عمل sound يمكن سمعه، فما واحد على يساره. Sneaky peeky كما قاعدين نشوفوا. هاي اللعبة وين؟ لندا السكات. اما دولبان جايو، دولبان 3 2 1. هاي دولبان، وين دولبان؟ دولبان هرب. لا مازال، والله مازال. دولبان اما الحس مشى ال B، خاطر ال B كانت clear. عرش حد ما نعرف عندهم info، normalement ما يخلي حتى حد ال B clear كيما هكا. كان دولبان مشى يكوفري في ال B، ودريك مازال غاديكا في ال bomb site يربح الوقت باش بلانتي في اخر لحظه. لكن شوت فور يقرب ال bomb site، يسمع السيفون planted، يحاول peeky. Nice peek من عند دريك، 1 on 1 situation. M4 versus FAMAS. Let's see who win. دريك سمع اللي فما شكون جاي من ال CT side. هذيك الولك في الاخر، خاطر ولك الروتر زعما يجيب ال timing نتاعو. خلي peeky، لكن ال round هذه معروفه. ديمكس win 7-4 صالح الاس كي. ما قاعد نشوفو comeback صغير صالح الديمكس. دريك قاعد يحاول يرجع البلاصه لل team نتاعو، يعطيهم chance باش يربحوا في ال CT. كيما نعرفوا ال map هذيا map CT. وين مكامبي؟ GG ما شرحوش فيه تو، اضرب. Oh my God، بس ويتيهم حتى لين يتعلموا الكل وبعد ركح يرفل عليهم. Bon جاب واحد برشا، هو باهي برشا. Grenade and the counter terrorist way. Game was paused. استناو game فما tactical pause. هذا شوف ايش فما في tactical pause، نعاود نرجع. خليكم مع موزيكا حتى لين نشوفوا ال game وقتاش ترجع، خاطر فما pause نعرفوا شنو هي ال raison، نعرفوا عن قريب. كانهم team الاس كي طالبوا بال stand-in نتاعهم، عندهم يمكن player عنده high ping، يمكن حاجه اخرى. استنى حتى ال admin يبعث لي l'information خاطر ال pause. اللعبة رجعت game in pause. كما قاعدين نشوف position تاع ال team terrorist. شوفوا الشوت كات. بازو يخرج يبيكي headshot، nice headshot على بازو باللعبة. team kill، nice team kill مع نوسويل، يقتل بانزو ال teammate نتاعو، بعد يقتل enemy، على الاقل قتل ال enemy، ما قتلش كان ال team نتاعو. يجي يعاون يجيب kill واحدة اخرى ولا لا؟ nice headshot من عند نيو، حضرنا على headshot هايلة برشا. أوه. نيو his third kill. GG, he's dancing, being happy. Game post again. Game in pause. لا ولا لعبة ذي تو. Pause in pause. منساوش عندنا ماتش ويد غدوة في الوقت هذايا. نحاولوا نحسنوا كل شيء ل maximum، نحاولوا الاغلاط الكل نريقلوهم. ما في بالنا فما pause توا، استنى حتى بين ترجع. يمكن ما نعرفش، تنجموا تعطونا رايكم في ال stream، تنجموا تعطونا رايكم في ال groupe، اذا كان نعملوا système تاع bet ولا حاجه كي هكا، والرابح يهز ياخو حاجه ولا ما نعرفش. يمكن المهم انتم بيتيو شكون ال team اللي باش تربح ال finale، ولا تنجموا تو في ال stream تعطونا رايكم شكون ال team اللي تتصوروها باش تربح DMX ولا ال SK، خاطر كيما قاعدين نشوفوا ال SK ربحت على الاول وصلت 7-0، لكن DMX قاعدين يحاولوا يعملوا comeback، يرجعوا في اللي فاتهم الكل، زعما يكملوا على المنوال هذايا والا يحبسوا غاديكا والاخرى ال team الاخرى هي اللي تكمل، ما نعرفوش. انتم بعتونا رايكم في ال discussion، شكون تتصوروا يربح ال DMX ولا ال SK؟ ماتش سخون شويه، شوفوا رايكم. Game pause، خليك مع موزيكا حتى ترجع لعبة. Hold up, hey, for my niggas who be thinking we soft, we don't play. We gon' rock it till the wheels fall off. Hold up, wait, for my niggas who be acting too bold, take a seat. Hope you're ready for the next episode. Hey, You know I'm mobbing with the D-O-double-G. Coming real, it's the next episode. Bring the action. Everybody fucking jump! Everybody jump! Juste باش نعلمكم الاولاد اللي ما نعرفش كان فيكم، bon، الحاضر يعلم الغايب، اللي team SK فيهم ال player اللي هو، bon، هو اول player اللي جاب 21 kill وميت 8، اللي هو Eagle Master، detected وال hack، خاطر ما حبش يعطي ال TV نتاعو بحجة انه ما عندوش clé، ما عنده 2 ميجا في ال clé، حاجة ما تدخلش للمخ. وال leader نتاع ال team اللي هو شوت كات، حسب ما نعرف. شكون ال leader؟ هو ال leader نتاع شوت كات ما يتحمل حتى مسؤوليه، ما عنده حتى دخل. تغشوا في ال player هذا اللي جابوه معاهم، هو اللي يتحمل مسؤوليته وحده. لكن ال team حسب ال rules نتاعنا، ال team باش تخرج كاملة وتربح ال DMX direct باش تعدل ال quarter final. هذا شنو يعلمكم من Eagle Master، player Eagle Master ما حبش يعطي ال TV نتاعو، وهذه في ال rules نتاعنا اللي هو سي يتبانا وتتبانا معاه ال team، خاطر ما الا ال wallhack اللعبة معاه لا. حاولنا نجيبوا زوز تيمات، معناها حابين نجيبوا ال SK contre DMX مع بعضهم في ال channel. حاولوا توافقوا اذا كان يحبوا يعملوا rematch ولا يحبوا يعملوا يلعبوا كملوا 4 contre 5. DMX حبت تتبع ال rules اللي موجودين، عندهم الحق في كلامهم اللي هو طول forfait team اللي contre هم وينجحوا ويتعداو طول ال quarter final. هذا اللي صار، DMX ربحت، ال SK خسرت. Eagle Master ما حبش يعطي TV، ما كانش dispo TV، يخرج طول من ال team. هذا ال rules تمشي على ال teams الكل. tournoi تعدى نظيفة لاباس عليها من غير حتى مشاكل. عندك كيما قلت لكم DMX تعدت ال quarter final، SK خسرت، Eagle Master wallhack. ما نجمش، سامحوني، ما نجمش نقول لكم wallhack، ما نجمش نقول لكم هذه، خاطر normalement ما حبش يعطي TV بلغتنا احنا بالمخ نتاعنا محلب اللي هو عنده حاجة. وزاد الشوت كات جا ال Eagle Master قال له كانك واحد افرش روحك وقول الحقيقة وكل شيء. نحب نقول لكم اللي نيو، شوت كات، كوستا، دولبان، ال team نتاع ال SK هذوما ما يتحملوش مسؤولية ال joueur نتاعهم، خاطر ال joueur كل واحد يتحمل مسؤولية نفسه، كل واحد ال PC نتاعو، كل واحد يستعمل معناها حتى يصب ال hack هو يتحمل مسؤوليته. لكن صحيح استغربوا شوية ما كانوش. الاخ قاطعك صاحبي البيهي عبك. ميجا وعدى فوق الدرجين ويحكي ما فيتش ميجا، سبحان الله. معناه حجه ماهيش مقنعة، جملة محلبه اللي هي فما حاجة عنده خبايا ديك. بعديك قال له تراه drop اللي معناتها باش نصب، سبحان الله. طب كيلو 2 ميجا شوف معناها. بعديك كي قعدنا راس ال channel قال لي يا اخي محلب انا. شوت كات ونيو كوستا ودولبان ما يتحملوش حتى مسؤولية، Eagle Master يتحمل مسؤولية نفسه، لكن حسب ال rules كلهم يتعاقبوا، كلهم يخرجوا من ال tournoi. وقلت على خاطر ال rules désolé mais team نتاع ال SK باش يخرج من ال tournoi، ان شاء الله ال tournoi الجاي الماتش يبدا توا. خليكم معنا، حضروا ال serveur اي برا نعمل pause ودخل ال team الاخر. déjà unpaused. Cups with the ice, and we do this every night. I ain't check the price. I got it. I make my own money, so I spend it how I like. I'm just living life. And let my mama tell it, nigga, I ain't living right. Chop the top off the Porsche, that's a headless horse. Extendo long as an extension cord. Damn. Bitch, I ball like Jordan, and I play full court. And if you're not my type, then you know I gotta keep the shit short. What you know about a chick? What you got up in your pocket? What you spending when you shopping, dog? Why you wanna go flex like you all in the mix, like you got some shit popping off? I got some models that you see up in the movies and they wanna make a flick for the camera. Yeah, wanna be Kim Kardashian. Heard I was living like a bachelor. I don't got no type. Nah. Bad bitches is the only thing that I like. You ain't got no life. Nah. Cups with the ice, and we do this every night. I ain't check the price. I got it. I make my own money, so I spend it how I like. I'm just living life. And let my mama tell it, nigga, I ain't living right. Spend it how I like. Yeah. Sitting every night. Yeah. Push start the whip. Hey. Brought it straight to life. Kinda life. Blowing on the kush. Blowing. Till I'm out of sight. I'm gone. I don't check the price. Bitch. All I do is swipe. Woo. She say, what's your type? Yeah. I said, I like what I like. Yeah. I don't second guess. Nah. I just roll the dice. Keep it moving. Keep your 2 cents. Hey. Take your own advice. Hey. I've been living life. Yeah. Like I lived twice. I don't got no type. Nah. Bad bitches is the only thing that I like. You ain't got no life. Nah. Cups with the ice, and we do this every night. جماعة موزيك. أعود إليكم الآن. هاي امشي امشي. ال live. Knife round. احكي معايا كلام بلا عنوان، نقداش من فلان، لا باندي لا مجرم لا فاسد حبس وطحان. ردة فعلي ما تعجبش خاطر ما كبرتش جبان، وحدي ولا بجيش نفس اللغة في المليان. مشني رجع بن صرمان لا كيفك على روحي، وحدي صنعت روحي كي تعلمت نقدر روحي. عمري ما قرر روحي، ثقتي في نفسي ما تحبش انتي ما عندكش حاجة معايش في موضوعي تحبش. ماشي بالصحيح رد lyric من blue lips، ديما نسمع real story حتى كانت fake peeps. مع العواج ديما بكيكس، مشني من المربطين، عالم ليكم مومو مشني باش نموت مرتين. عيش بين المفردين كان ربي نكبر، تتوضع معاه يولي يحب عليك يتزبر، تتوضع معاه يولي يحب عليك يتكبر. نتوضع معاك ونخليك تعيش تنبر. كلام المجتمع ناس العوج وناس الرهوط، ناس اللي تعمل ضربة وتجي فيك على الحانوت، ناس اللي تفرح كيف تموت تهز للمهالك. خديت عليا فكرة خايبة اجي زيد نخيبها لك. انا كيف ما انا ومشني قادر باش نتبدل، ما نحبش نتبدل ما نلومكش كيف زبي تبدل، كيف زبي نعدل ما استنيت مقبول. كان في حرب تلقاني قبل البوق والطبول. بار هكا style هكا بانشوات هكا، طاير وانتي حاير فاش ترس في حال السكة. القحبه قحبه والميبون ميبون وماناشي في مكة. الكلام يبقى كلام ومشكل غوره كيما الفكه motherfucker. Crows and Crow mixtape, yeah, this is for real niggas and bitches, yeah. هاي live ممتع امشي. بداو c'est bon كلمتنا. قاعدين نشوفوا هذا ال first round، knife round، باش يختاروا each side where they will play. كيما الرابحة باش تختار ال side باش تلعب فيه. نعرفش عليه السيكا تنتردي ال plant نتاعها في ال knife round. قاعدين يبلانتيو في السيكا. Nice team، GG. حسب ما نشوفوا ال knife round ربحتها bon defuse، defuse ما عندها حتى دخل، اما ال knife round ربحتها CT side ال LT versus الاي AZX. خليكم معنا لحظة حتى لين تبدا ال round. GG، توا live game LT versus AZX. LT، sorry guys. كما قاعدين نشوفوا اللعبة team واحد بركة شد ال bomb site B. Nice headshot مع سكريم. سكريم مازال مصدوم على ال headshot اللي قتلها. ان شاء الله زعما يكون سكريم كيما سي اس جو بالنسبة لجماعة سي اس جو. او لكن يضرب في ال team، يضرب في ال enemy نتاعو اللي قدامه يموت سكريم. Nice headshot من عند EX4. 1-on-3 situation by the Fox. Counter-terrorists win. جيبوا فالين with their pistol round في صالح ال CT side LT. قاعدين نشوفوا باش يعملوا نفس ال tactics فوق، باش نلقاو هوكس كالعادة فوق. هذه ال push، لكن هوكس تحت ال train. Nice headshot مع مونستر. The second kill. سكيرتان. Nice knife من عند موربن. Amazing knife. صح. Easy peasy بالنسبة لل LT. موربن with a thrown knife. GG. مازال strat هي بيدها، لا نفس المشكلة، لكن فما اللي player. Nice headshot مع موربن. موربن حاول يجيب second kill وجابها second kill. Double headshot حد الان مع موربن. 1 death بالنسبة لل LT، 2 بالنسبة للازكس. شنو هي فايف هذه؟ 2 versus 3، control على ال middle والهوكس شد ال side B. اللعبة باش تمشي. Under the train. Nice headshot مع سكارسين فوق ال train. Second kill ويجيب second kill. GG سكارسين. Nice double headshot. لازم نشوفوا لا ال team مرة هذه قلبوا. Nice grenades. Oh my god. Nice double kick with the grenade من عند سكرتين، لكن ال headshot فالين. سكرتين third kill. زعما يجيب ال quad kill ولا لا؟ يحاول اللي يبعد شوية خاطر low HP، لكن بال tactics نتاعو يحاول يعترض اللاعب اللي يلعب contre. هو ال timing باش يكون مناسب باش يلقى ال counter، يلقى ال aim قدامه، يعرف ال enemy وين كامبي. لكن بيناز يجيب ال kill، يجيب ال second kill. بيناز GG يقتل سكارتين ويحلب عليه ال quad kill. فانيل يعمل revenge سكارتين ويقتل بها لوبيناز. نشوفوا نفس اللعبة لكن المرة هذه عملوا split، معناها باش يمشيو كل واحد في side. فما زوز، فما شكون يستعمل AWP، واضح ال position تاعو اللي هو يستعمل AWP. نشوفوا شكونو. مورغان he got the first kill with AWP. حاول يجيب ال wall bang لكن فماش حتى حد في ال corner هذاك. حد يجيب kill أخرى. لوبينيز with a headshot. لوبينيز شنو قاعد يعمل؟ Switch ال AK ردو M استعمل M4. قاعد يجيب drop من بارتين، لكن يتبلوكا من قبل كيلر with the by the force، وتكون هذه combing in the middle، وتكون الربح نتاعها هو مونستر. ستارتين يطيح في موقف حرج، يوفى للفاماس نتاعو لكن يستعمل ال USP باش يجيب مونستر. قاعدة يجيبها EX4 من فوق ال train with a headshot. قاعدين نشوف في ال scoreboard 5-0 لصالح الاليتي. بالنسبة لليوم هذا آخر ماتش، ومن بعد غدوة حيفا 4 ماتشوات العشية. ما نشوفوا هوكس يجيب first kill يفتتح بها الرابعية. شوف اندراس قادر يكون perfect grenade، طيح له طيح له 36 HP. Nice grenade من عند هوكس يقتل بها مونستر. Nice grenade اندرويد اركاديو bon خلط اندرويد ودي حاولت نقرا فيه سا désolé. سكريم وفالين هزا سكريم the headshot machine like we know in the CSGO. Nice headshot مع سكارتشين. موربن with AWP second one. موربن third kill بالنسبة لي هو. احنا قاعدين نشوف سكارتين scoreboard 13-1، advantage كبير لل team تاعو، تقدم ملحوظ بالنسبة لل team 6-0. راح يكملوا على المنوال هذايا ولا يعملوا comeback؟ هذا ال wall bang، لكن مونستر GG يقتل EX4. Nice kill. كما قاعدين نشوفوا فما 3 مبلوكين الشيرة هذيك، فما واحد بركة في ال bomb site B، كان يقرب باش ياخذ ال bomb site B. ال round هذه definitely باش يهزوها، لكن قاعدين نشوفوا شنو باش يعملوا تو. By the fog لكنه ياخذ headshot بس الغلط نتاعو ياكل headshot من عند هولز موربن كالعادة بالايد الابر نتاع ال team Viva Algeria. حاجة بالرسمي تفرح كي نلقاو team جزائرية اخواننا قاعدين يلعبوا معانا في تونس في tournoi تونسية، ما حتى مانع. Nice with AWP. هذا باش يولي كينياس، ما تعرفوش كينياس واللي يعرف كينياس يكتب اللوطة GG كينياس. كينياس حد الآن هو أقوى AWPer نتاع CS:GO في العالم. شوف مورجان زعما يكون ال AWPer نتاع ال tournoi هذايا. Nice with the USP. حاول يجيب ال second kill موربن. Can he do the third? Can he do the third? ال position نتاعو ما خوفش، فما enemies قدامه كلهم بايت. شوفوا سكارتين قاعد يبوش على ال bomb. سكارتين تو combat بينه وبين سكريم. نتاعهم سكريم camping باش يخرج في timing باهي، كان يخرج توا سما timing باهي يربحها سكريم. GG سكريم. فالين under the train covering the C4. هذا يخليهم ال round تكون عندهم. سكريم يقتل EX لكن he get killed by فالين. 6-0 بالنسبة ل 6-0 للإليتي. Nice kill من عند موربن، nice timing. هذا ال sound وهذا مفعول ال sound، خاطر كي خرج تقلب على روحه برشا، معناها ما فماش حتى نسبة 1% باش تشك فيه. خرج ب sound باهي ب timing باهي وخرج ضرب وقت سمع ال sound سي قرب. وكالعادة في 6.6 ال bug اللي ما زالت اللي ال player يجي يموت حتى بعد ما يبعد على الكرتوشة، يعني حاجة فيها bug هذيا تبدلت برشا، تنحات في سي اس جو علاش صعبت اللعبة نتاع ال AWP. حبيت نحكي لكم برشا على سي اس جو، ماذا بيا كان الكل تمشي في سي اس جو، خاطر وعن قريب معناها الماجيك يمكن تكون من اول ال hosting اللي تقدم سيرفرات معناها for sale تاع نتاع سي اس جو، ناخذوه ال level اخر. حاجات فجأة برشا بعد ال tournoi، معنا برشا community قاعدين يسيبورتيو فينا. نرجعوا لل game نشوفوا 5 live players بالنسبة nice كلمة عند فالين، لكن اركاديو قرر باش يكون اللقطة تاع ال team. شوفوا اركاديو شنو ينجم يعمل. فماش شكون قدام اركاديو. اركاديو بعيد برشا على ال players، فما ال wall bang من عند اي. ايوه شوفوا اركاديو وال AWP، لكن يقتلوا موربن. AWPer versus AWPer, let the best win. Morban was the best in that round. الولاد كان صوتي تسمعوا فيه ضعيف ولا حاجة ابعثولي comment، ابعثولي اي حتى فوق في TS كان صوتي ضعيف ولا حاجة باش نعرف. تعرفوا انتم وقت كيما هذه العادة تبدا راقده وكل شيء، ما صوت عالي وكل شيء. ان شاء الله غدوه خير وبعد غدوه خير وبعد غدوتين خير. My best. شوفوا اللعبة باش تتلعب بالفوق، فالين وال push نتاعو. فالين nice push. Can he get the second? Bon وصلت لهم ال info اللي هما ال players غاديكا، لكن في بالهم يمكن يعرفوا اللي في downstairs. فالين nice headshot, amazing. Fallen, can he do the fold? Oh my god, he He got wrecked, man, by killer by the boy Fox. I don't know his name exactly, but killer by the boy Fox. Okay. Yes, كأنه يتفرج على شكل enemy team player. X 4 مش قاعد يعمل حتى شيء. لاعب بيكات كات، يا حسرة على البيكات كات. شوفوا البيكات كات يمشي على كيف. لكن got killed by killer by the killer by boy. One on three situation. Let's see killer by the boy what he can do. Peek ال AWP، حاول يجيب ال kill بال AWP، لكن he got killed by the fox. Bon, قول the fox, the hawks. I said the fox. What the fuck? What does the fox say? تاخدوش عليه يا جماعة، ناقص برشا نوم، ما نعرفش قاعد نقول. خلينا هكا for fun، شوية ضحكة شوية لعب شوية تعليقات فارغة شوية زلعات، كيف باش نعيشو. أقل واحد يعمل حاجة أنا قاعد نكتفي بيه مهما كانت خايبة مهما كانت باهية، معناها ديما يحاول يعمل حاجة خير. كيما نشوفو ال headshot من عند Killer by Boy. Nice AWP من عند موربل، nice headshot على Monster. Just jump and shoot and he got killed by the AWP. Third kill. Oh my god. كما هذا باش يكون kennyS تاع ال tournoi هذيا. Feeling توا 10-0 score بالرسمي خايب برشا بالنسبة لازيكس، ماهوش لصالحهم جملة. يمكن في ال CT يقلبوا. I believe the comeback is real. قداش من team توصل ساعات حتى في 15-0 تعمل comeback وتربح. Bon تعدل مش تربح، ساعات يخرج Overwatch overtime، سامحوني نحط Overwatch. الحاجات هذه normalement يعرفوها كان جماعة سي جو، ما نعرفش كانت موجودة ال overtime ساعة و déjà enable في ال tournoi هذه اللي كانت تكمل ال team تكمل 15-15 يكملوا يلعبوا على 6 مع 1000 فلوس في البنك نتاعهم في عوض 800. تكون مفاجأة الحاجة دي تصير overtime هذه كالعادة. موربن with AWP. لا هذا مش سايبنا. يعمل في ال team kill بال trolling. X4 nice headshot. فلوبينيس يحب يطلع stairs، يعمل sound في stairs، يلقى صاحبه سكيرتان with the info. نشوف في ال team kill قاعدين يعملوا team kill، ماهوش صلاحهم جملة. قدر إذا كان ال round هذيا GG سكرتين فالين جابوا ال round لصالح الاليتي. ازكس في وضعية محرجة برشا، 0-12. We didn't expect that. Yo, nice اركاديو يعملوا ال fake في الزنقة ويحاولوا يقلبوا. يمشي mid X4 طيح ال AWPer نتاع ال team. Hawks get the second. حسيت ال team نتاع خايفين من بعضهم، يعني ما فهمتش تحركاتهم غريبة برشا. قاعدين يكامبيو في ال bomb site، يحاولوا يعملوا ايميو على بعضهم، يمكن يأسوا من اللعبة. اما ديما نقولوا معناها comeback is real، فماش خسارة ما فماش leave. لكن الرفال نتاع مونستر كان خايب برشا، خلى فالين يكون اكثر حذر ويقتلو. وكيلر باي ذا فوكس camping in the bomb site يجيب ال kill كيلر باي بوي camping في ال bomb site 1 on 2 situation. شوف شنو ينجم يعمل، يقدر يسيفي ال arme نتاعو لل round اللي بعدها والا يمشي يبوشي ويموت على يد واحد من الاثنين، يا اكس 4 يا هوس. معرفش الضربة كانت مش في وقتها بالضبط، حل بلا ال position نتاعو جهة من فوق باز اللي هو غادي وهوس يخرج يبيكيه ولا فوق. GG اليتي 13-0. Counter terrorist win fast round، ما ننجمش حتى بس نعلق عليها. ال round 9 ما كملت. GG. بالرسمي وضعية محرجة برشا بالنسبة للأجاكس، ما عملوا حتى round، ما عملوا kills اللي معاهم، لكن ما فماش team واحد strat. Nice slow motion عند هوكس، واحدة أخرى. Nice EX4 man. Double headshot, nice spray. C4 is down, push to the T east، لكن ال teammate يتقابلوا يعرفوا اللي اللاس ماهوش غادي، اللاس وين باش يكون البلاصة نتاعو. هذا اللاست يندرا يجيب راوندا وحده، ما نصوروش هذا يجيب first kill second kill، ربح ال respect، جاب وحده كلاتشا و bon مش كلاتش هي، ما جاب معناها double kill. توا switch team كان zéro بالنسبة لل team الالتي عندهم round واحدة بركة كان يجيبوها يربحوا، وال team الاخرى مازال لهم 15 round، bon 16. وتوا ما فماش حتى معناها possibilité انهم يربحوا الازيكس، خاطر فما اذا كان وصلوا حتى يعملوا comeback راهم يعدوا وكا هو، خاطر team اللي contre مع 15 توا لعب على round واحدة بركة وتكمل day 1 في ال round 1. هذا ال group A لعب اليوم، وضح ال group B اول ماتش باش يكون ماتش لحظة بركة نكمل الكاستي لهنا ومن بعد نشوف الماتش. Second headshot من عند موربن، استعمل الجلوك من بعد pick ال USP استعملوا توا اذا C4 planted the B side. شوفوا موربن شنو قادر يعمل في ال teammate الاخرين. هذا هوس في المقدمة، المقدمة يجيب first kill second kill يقتل، ما كانتش first kill لكن ما كان عمل damage كبير لصاحبه، وال teammate قتل ذا باد كيلر باي بوس يجيب kill. وهذه ال round تمشي لصالح الاليتي ويربحوا ال round 1 بالنسبة لهم وترشحوا لل quarter final، وما نعرفوش بالضبط contre شكون باش يهبطوا. المعلومات هذه الكل باش تتوسع في ال groupe. سي كملت الماتش، كمل GG. أو كما علمناكم باش تهبطوا كل شيء في ال groupe شوية اخر، نهبطوا تيمات شنو يعملوا شنو يربحوا شنو ال score نتاعهم، نهبطوا ماتشات غدوه الحي. فما team ساينرجي contre versus الاني ايمونستر، عرفت اسمه مش واضح برشا، ايمونسترز ايوه versus الساينجي. Bon مش هذا اول ماتش، هذا ماتش من الماتشات، لكن اول ماتش عندي اللي هو ان جي versus دايناستي جي ديستني جي. واحد لازم يحفظ التيمات الكل باش يجي ميكاستي عليهم. المهم ولاد اول ماتش هو الوان وان جنريشن. حسب ما سمعت اللي هما اسمهم هكا، لكن 1G حسب ما قيد عندي مستر ديستني جي مع 8 غدوة حي في ال map نيوك، map جديدة تو ما لعبنا فيها. نتقابلوا غدوة الحي، نحطكم مع شوية موزيكا ونسكروا stream. Barely getting love in the city, travel to another town. You can bet the fucking with me. I be killing this shit. Pray to God they forgive me. They say when you blow up, don't forgive me. Man, man. First, let me hop out the motherfucking Porsche on. bye.